Zapping. الو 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 الو. الو. تي وينك؟ الو. يا ولدي الو. تجاوب. الو الو. Zapping. الو zapping. الو zapping. الو. الو الو، هاي سي البحري معايا؟ بربي شكونك انت؟ تو تسأل على بحري، انت شكونك؟ لا، سي البحري الجلاسي، بربي محمد علي يا سي البحري. انت شكونك؟ انت شكونك قبل ما تسأل عليه؟ انت شكونك؟ محمد علي، تلاقينا شهر فات تقريبا هيك وخذيت نمروك. إيه. قلت لي احكي معايا. تلاقيت شهر الفات، شكونك محمد علي؟ دي حكينا مرة فاتت، قلت لي طلبني بعد الانتخابات، عقدت عندي مشكلة، قلت لي إيه، اطلبني من بعد تو نعاونك. في مستير؟ انت من مستير؟ صحيت، اي هاك بديت تتذكر. مرحبا ريت سي بيك، البحر. تفضل. ريت بديت تتذكر سي البحري. مرحبا بيك، تفضل. يعيش، حسيلو في الموضوع اللي جبت لك عليه، ما نعرفش كيفاش نجم تعاوني فيه موضوع شنو؟ في موضوع متاع المرأة، وقتها قلت لك نحب نعمل الجمعية. انا مراه؟ تي انا مرتي. يا ودي ونزل عليك الاف الناس تتكلم فيا، براس والديك نجمش تعاود شنو المطلوب؟ ما عندك قلت لي من المستير، قلت لك تفضل بابا خويا. كي قلت لي من المستير. هاي انا بحري زلاتي معاك، تفضل. صح. بقي لي راقد انا. ايه هاي لا، صباح راني الخير. سايق. يعني والله ظهر لي حياتي كل مش نعديها راقد يعني. لا، انا راقد، انا راقد، مش انت. انا بكريك كي كلمتني راقد، توا فايق. فهمتك. يعني قلت لك ربي أنا معك. قدر الخير نعدي حياتي كل راقد هكاك ماني يا ودي حكيت. يرحم الوالد، ادخل في الصحيح، تفضل، شنو هو الموضوع؟ إيه. الموضوع، احكي لي شنو هو الموضوع يا بابا خويا. بتاع مرتي، بربي قعدت نقاسي في الكعسي نتاع وذني هذه، والله لازم طيرت نتاع وقتها، قلت لي تو نلقاو حل، ما نشوفوا كيفاش نعملوا لها يعني. انا مرتك وانا بالقاسم وانا حزيتي، وشكونك انت يا ولدي؟ ما نعرفكش، بالك غلط انت، في شكون تكلم انت تو؟ شكون تعرف؟ بربي سامحني، سي البحر جلاسي معايا. يا انا بحري سلاسي، تفضل انت، ما نعرفكش، عايش ولدي، اعطيني شنو الموضوع. اني محمد علي من المستير، تلاقينا حكاية شهر فات وقلت لي تو اني عايش ولدي مانيش فاضي، تو من بعد سنة نكملوا الانتخابات وتو بعد نحكي معاك ونعاونك. شنو تحكي معايا؟ تفضل احكي، انا صمت فيك. في وقتها قلت لك حبينا نعمل لك الجمعية ولهنا ما خلوناش نعملوها، فهمتني؟ انا جمعية ايش؟ يا جمعية الزواج العرفي. جمعية شنو؟ الزواج العرفي، وقتها حبيت نعمل لنا لهنا الزواج العرفي. اي وقتها قلت لي قلت لي استنى من بعد لي تو نشوفه، قلت لك نحب نعمل لهنا نعمل نواد في المستير. يا ولدي يرحم الوالد والعزوزة، يهديك، يعني تو هاو الانتخابات ما عطونا حتى شيء، حتى لين باش نزيدوا نعملهم الزواج العرفي. كي احنا يفلقونا من بعضنا حتى لين باش نزيد نعملهم الزواج العرفي. يي يا عندك. ولدي شعب فاسد حشاك عقلا ودينا المكسر. يي احنا شمنا فيهم، ما نستناوش منهم واش شاتو. يهمني يا خويا؟ انت برا دبر راسك معاهم. يا سي البحري، انا ما نعرفش، وقتها قلت لي انتم احنا تو عندي المجموعة انا راه، وقلت لي انت انت عندك نكملوا الانتخاب. قداه مجموعة عندك؟ تكون الهيئه، وقت انت قلت لي وقتها لازمكم تكونوا على الاقل 16، وقتها قلت لي ولا 15. انت تو موضوعك على اساس تحب تعمل جمعية للزواج العرفي، عندك ناس يحبوا يتزوجوا عرفيا؟ سي البحري انا ولا متزوجين عرفيا تو؟ اني مخنوق مخنوق. شنو هو مخنوق؟ انت مخنوق فاش؟ مخنوق في الهم اللي عندي في الدار. ما همش كيما يقولوا فيها سوي وضعيتي. هيك اكتب السواء. الساق على روحك. نكتب كيفاه توا لاكيه وهم صغار وسيء، واخي انا وين اللي مش نطلق ولا نزرب ولا نقعد نعمل الحرام هيك عليه. وقتها قلت لك حكيت في الموضوع، قلت لي وليدي كيما هيك نتذكرها. انت تو متزوج عرفيا، عندك صغار؟ عادي عرفيا وعندي صغار يا سي البحر. الو. يا سي يا بابا البحر. اخوي، انت متزوج عرفيا، عندك صغار؟ متزوج عرفيا وعندي صغار ومن تسمع يا سي البحري، كيف ماك تسمع فيا؟ بربي عاوني سي البحري، ها؟ يا بابا. متزوج عرفيا. عرفيا، انت عندك صغار؟ اي متزوج عرفيا وعندي صغار يا سي البحري. انت متدين ولا شنو؟ هي متدين، مالا كيفاك مش متدين نمشي عرفيا يعني، ما راني. هي عندك صغار منها تو؟ هي عندي صغار، انت ياك علاش قلت لك يعني، وقلت لي انت وضعيتك مش نضرب عليها. واحدة اخرى ولا هي برك؟ لاني نحب على واحدة اخرى. انت تحب على واحدة اخرى؟ اي ولكن هي تو مهددتني. كان تاخذ واحدة اخرى تشكي بيك. انت ذكرتها الوضعية ولا إيه؟ خاطر انت قلت لي استنى مش مركز، قلت لي تو بعد شهر اخر اطلبني، واني والله صدقني تعب على الاخر، تعب سي البحر. يا بابا خويا، كيفاش تو انت بالنسبة ليك متزوج عندك صغار؟ اي. وعندك واحدة اخرى، فهمت ولا في حياتك؟ عندي اخرى يا سي البحري. اي. شنو؟ شنو معرس بها الاخرى؟ عرفيا زاده. اي معرس بها عرفيا. إي، معناها عرفيا. تسويه الوضعية هذه. تسويت وما حتى الثانية لا عرفيا ولا الطالبة، حتى هي هاي حبلة طلعت. صارت الاولى عرفية والثانية عرفية. اي تيم وكلها ظرفيه. اسمعني بابا اخويا، وقت تنزل تونس، اي وقت تنزل تونس باستا بعد الاول، ديما بعد الاول كلمني مع الاول مالي ساعة كاكا ويجا نحكوا مباشرة، ما كنيش قاعد نفهم فيك. اسمعني سي البحري، ما تو انصحني شنو نعمل. يجي انت قلت لك نتقابلوا في تونس، يجي لتونس مع الاول تكلمني. عندك portable، انت عندك portable؟ عندي ال portable. اسمعني وبربي سي البحري، عندي برشا اصحابي هيك حالتهم نجيبهم معايا لتونس زاده، نجموا ناخذوا car احنا راه. شنو تاخو car؟ انت تاخو car على حسابك ولا على حسابي؟ انت كنت نجم تعاوننا في بها، ما احنا مش نجيو مع بعض. انا عندي اصحابي خاطر نحكي زاده باسمهم هم. اسمعني يا بابا خويا، انا بالنسبة لي جيب لي 4 ولا 5 عناصر منكم وتو نلقاو الحل. انتم تحبوا تعملوها غادي في المنستير؟ وين انتم في المنستير؟ احنا بالبلايص الكل. انا عندي المكتب نتاع الساحلين، عندي زوج مكاتب في الساحلين. انا ما قيدش هكا عليه، ما فهمتش الحكاية هكا علاش. عندي زوج بيروات في الساحلين وانت ما تلقاش حتى كنت نعطيك التليفون نتاع اللاهي. اسمه اللاهي، سي اللاهي غادي. لا اللي ما المسؤول. حسبتك سي اللاهي خاطر ما سمعتش بيه، سالتهم قالوا لي اسم اللي اخر. مسؤول، عندي زوج مكاتب غاديكا. يي باهي. مع اني ايش نقعد اسمك انت؟ انا نقعد عرفي توا. محمد علي. محمد علي. محمد علي شنو؟ راجل عفاف وسونيا. ايه محمد علي اللقب شنو؟ علي الاسم محمد ولقب علي. محمد علي هكا هو. هاي عفاف وسونيا. عفاف. انت تويك ايش تخدم؟ شنو انا تخدم؟ والله كل نهار وقسمه هنا، كل مرة كيفاش يا سي البحري. ساعات البحر يبدا هادي، كي مرة البحر هادي نمشي للبحر كي يهيج نخرج، كل مرة كيفاش. انت عندك balancier؟ والله موش متاعي، هو بيناتنا حكايته حكاية ال balancier هكايا. اي تو شنو اللي مطلوب مني انا تو؟ اي اني تو تعرف شنو بالحق سي البحري، بعد هالحكايه هذه والانتخابات وفاتك، وهاني خايف من حكاية الزواج العرفي، تو نكلم فيك وصدقني نرعش بكل نرعش سي البحري. هي شوف انت جماعة شكون تو نكلم لك؟ بالله اغسل انت شوف لي الوضعية، ما نعرفش شنو وليت خايف منه ولا حكاية، والله لا نرقدها في الليل. صدقني نرقد. ما ترقدش. نرقد عيني فايق. ما بين عفاف وسنيا وانت ماكش متهني. يا ودي نرقد عيني محلولة تعرف. نخاف باش يذبحوك. يا ودي نخاف من عفاف وسنيا وتقعد عرفي خاوب توا. يا ودي رقد واحدة منا وانت رايد ما تخافش. عرفي تو بالنسبة ليك وقت يشدوك يمشوا يكتبوا لك الصداق تو. يكتبوا لي على الزوز يا سي تو كي جات واحدة هوني normal. واحدة بركة شنو زوز؟ اي هوني زوز في العرفي، واحدة بالصغار والاخرى الصغير في كرشها. صغير في كرش. هاي كيفاش قلت لك هذه وضعيتي راهي. علاش قلت لك حكيت لك المرة فاتت قلت لي ولدي مش نتلهى بيك انت. انت قلت باش تعمل جمعية، هالجمعيه هذه انه يلزمها مصاريف ويلزمها فلوس ويلزمها واحد، شوف معاك شكون اللي متزوج عرفيا عنده الفلوس، تو نعطيكم المكتب نتاع الساحلين وتنشطوا فيه وهكايا من غاديك نجموا. معناها المكتب نتاع الحزب نتاعك تنشطوا فيه في الزواج العرفي؟ يا عاد ايش فيه جمعية باش تنشط في الشارع ولا في البحر؟ هكاك هي جمعية وكاهو في نهارها باش تعطي صدقات. يعني مشكلتي توا عفاف عرفي وسونيا عرفي كي مش يسمعوا بالجمعيه اللي هي خرجت مش يوليو الزوز ومش يقاوني ومش تاكل بعض، هاك مانيش خايف. لازمها واحدة تسمع بالجمعيه وواحدة ما تسمعش. واحدة تسمع بالجمعيه باش تنشط على الناس الكل عايشك. مش وكيفاش انا مش ننشط مع عفاف وسونيا مع بعض؟ يا ولدي ماهيش تنشط عفاف في الدار، انت باش تنشط انت بركة تنشط، ايش دخل عفاف وسونيا؟ كيما نحبوها حتى انت قاعد على روحك في دارك. بس البحر عفاف دخلت شنو باش نعلق توا ومن بعد نعاود نطلبك الله يخليك انا نمرك. كلم بالخوي. عفاف جات. هاي يا باهي. هاي تو نطلبك من بعد. هاي بس البحر. زابين. الو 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 الو، تي وينك؟ الو يا ولدي، الو تجاوب. الو الو zapping. الو zapping. الو zapping.